كمال خويا كمال. السلام عليكم حميد. قالوا لي بلي فتحوه ال bassin هذا. ايه فتحوها مغلقوها هذا ce qui paraît قال عبال جابوا الله يبارك جابوا فلوكه ماشي بابور. تسمى جابوا فلوكه صغيره. فلوكه صغيره قال لك يبدلوها داوها باش يعاودوا واحده اخرى. يبدلوها بابور. باش يجيبوا حاجه كبيره تكفي الغاشي كاع. والله اعلم دوكا واش هو صاري ما على بالنا. هاو كاين. هم يلعبوا فيه فرغوه. فرغوه كاع يدك تشوف كاع كانوا يلعبوا les matchs دراري هم يزهاو وخلاص. الغاشي مريحين سناو سناو ما مريحين وخلاص. هذه ال bassin تاعنا تاع بكري. لعبت فيه انت يا واش عملنا فيه واش درنا فيه واش لحقت بالبابور تاعو. لحق البابور تاع عثمان لعبنا فيه درنا هنا عجب كاع. Bassin هذايا دوكا يضرع وقت يجيبوا هذا البابور بيعه. صافي فتحوه عاودوا غلقوه. فتحوه عاودوا غلقوه على بابور صغير قال لك فلوكه bon. فرغوه ها. فرغوه كاع يدك هاكا ما بقى والو. شدي مسكنها. ان شاء الله يجيبوا حاجه كبيره ويوقفوا عليها هما الدراري يلعبوا يدوروا يحوسوا يزهقوا شويه هذه شويه يلعبوا. هذا هو هذه هي الدخله تاع l'entrée تاع هذا هو l'entrée. L'entrée تاع بابور الاخرى فلوكه صغيره. هذه هي هنا قعدت هي يعني خدموها ما شاء الله يعني ça va bien لا باس لا الحمد لله. ان شاء الله يقعد مليح. لازم يوقفوا عليه. لازم الخدامين كلشي يوقفوا هنايا sinon الدراري واش يعرفوا الناس واش تعرف انا ما على بالهاش. راك يوقفوا الناس ما يفسدوش يعيطوا عليهم يعسوا حتى les agents يعسوا. هذه باش تقعد long terme ماشي تمتم ماشي بلي لا نهار راح تصيف راح كلش. تقعد الدراري يجوا des vacances يحوسوا ما شاء الله. حميد. يا هو احكي لي وليدو. حضرت انت حضرت احكي لي حتى حضرت انت كيف فتحوه. روح منا روح منا. كانت مليحه؟ مليحه شويه ثاني. صاي فارغه. هما فرغوها يعني. كان داخل كان واحد فلوكه كان مكتوبه فيها بلدية سيدي محمد. واش كانت مكتوبه فيها بلدية سيدي محمد؟ صلحوها. كانت فلوكه صغيره. داخل غلقوا عليها دوكا كي فرغوا الماء نحاول. يعطيك الصحة وليدو. ونستناو دوكا. اوه كيف؟ ان شاء الله على الدراري هذوما. فرحانين مساكن راك تشوف. فرحانين الله يبارك الدراري بزاف الله يبارك. جابوا حتى مواليهم جاو معاهم ما كان والو. يفرحوا الدراري ما فرحوا والو الله غالب. لا لا هو ما يجيش يقول لك. يعطيك الصحة كمال خويا.